لك انت شفت هذا الحجي بمنطقتنا؟ لك اشترى له 26 هسه. هاي السيارة 26 اشترى. لك شنو عم، هذا الحجي غير مرتب. حبيبي، الله يرزق الناس، خليه يشتري، خليه يشتري، الله يرزقه، شنريد من عنده؟ ايه، بس هي مرتب. ها شوف، تعدل الحجي، تعدل الحجي. السلام عليكم. عليكم السلام غاتي. عليكم السلام، هلا بالحجي، خليني اقوم لك. عليكم السلام غاتي، هلا بالحجي، اهلا وسهلا العمي. ها شوف، هاي مرتب اهو دباه من اجى عود هذا والحجي. السلام عليكم. هلا، عليكم السلام، هلا حبيبي، اهلا وسهلا. شنو السالفة اخوي؟ جاء قبل شوي هذا الحجي حد من النوم، عليكم السلام مستريح. شنو؟ جاء هذا الولد حد منا مسلم عليه، حتى سلام ترد عليه. شنو اخو، ماكو شي. انت صدق تحكي؟ ترد ارد السلام على الحجي بس ما ارد السلام على هذا اللي عنده دراجه؟ والله صدق تحكي انت؟ يعني هاي انت صدق تحكي؟ ترد السلام على المظاهر، يعني اللي يجيك مشي ما ترد السلام عليه، اللي يجيك بسيارة ترد السلام عليه، اللي عنده فلوس ترد السلام عليه، الفقير ما ترد السلام. ترى ماكو هيك شيء، يعني انت ترد على المظاهر. يعني والله العظيم لو ادري بيك انت فلا قاعد يمك وقايم اني. من السالفة عمي؟ مدري لسه احنا سوينا ترد السلام على هذا بس ما ترد السلام على هذا. انت ام فقير، ام فقير انت.